ليكيب السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. ليكيب راح نفيدوكم ان شاء الله اليوم معلومه جديده. انا واحد البروبليم برك خفيف، بروبليم تاع يكون عندك واحد الحس، واحد التقربيع. انت تفريني ابان تحط رجلك على الفران هو يحبس هذاك الحس، هذاك التقربيع. هي انت كي تقول بالك تجي في راسك تقول ديسك معوج ولا بالك عبسه اخرى. هو البروبليم هذا واش يديروا لي زاكس تاع الصابو هذا اللي راك تشوف فيه. هذا هاو القديم، هذا القديم، هاو هنا القديم راك شو اللي فيه. شت انت كي تفريني يضموا لي بلاك، يضم الصابو، يضموا يسكت، يتنحى هذا التقربيع هذا. هاو جبنا لهم اخرين كعبات جدد. ها شوف هذايا فيه الجو كيفاه ترى تنحيه. الصابو يكون راكب هك، هذا هاو الصابو كيفاه راكب. عند الزبولونات، هاي بولونة هنا، هاي بولونة هنا جدد. ومن بعد تنحي الكاويتشو هذاي، تعاود تركب جدد. دروك نعطيلكم كيفاه ركبنا. بون هذايا اللاكس الجديد، تركب له الكاويتشو تاعو، هاو كيفاه يركب. تركب له الكاويتشو تاعو، تنحي القديم، ها تنحي القديم مجبدو برك يتنحى، تعاود تركب جديد. ها تركب له الكاويتشو هنايا. هذه ماذا بيكم دير لها فيها شويه اجريس باش يقعد ديما اللاكس مقريسي، باش يروح ويجي يجي ما قريس، يعني فرد يد ما نقدرش نكمل الخدمه ملي. ها هنا وزيد ركب هذا الثاني، ها الكرو تاعو يجي هنا باش يسيري. كي تكمل تركبهم في زوز بعد ما دير لهم لاكريس. ها زيد عاود تريق الفيني هذا هنا مليح. تركب الصابو تاعك هنا، ها وتعاود تاكل تسيريه. ماذا ما تهلا سيريه مليح، عندك تلقى النساء مرخوفين. هذا ماذا بيك تسيريه مليح. هذا راهو يبان لك ما كان والو، يبان لك بروبليم خفيف بصح والله يديرونجي. لي بلاك دو فران بعد ضرب عليهم طلع، هاك تلقاه هنا، تلقاه تمسحت البلاكه دو فران يغلبت. هاي عندك هذه هاك شغل، هذه الروبير. كي تلقاها لحقت لهنا تليمات، لحقت لهنا عرف بلي البلاكه غلبت. ان شاء الله نكونوا فدناكم بالمعلومه هذه، واللي عنده كاش فكره يكتبها لنا في التعليقات.